الرحلة تاعي على بالكم، دايما حابة نفكركم نقول لكم مرحبا بكم على الانستغرام تاعي، ندير صور حيه وين نكون، خاطر الفيديو هذا نطلعها ممكن شهر وما صورت. السعر تاع التذكرة 76 درهم. هاو جا القطار تاعي، يو بوم بوم بوم. لازم دايما واحد يصبح صباح الرزق صباح. خليني نصور لكم شوية ال train حبابي، نصوره لكم من الداخل. هاي ليك انا حنريح لهنا ان شاء الله وحدي بلا عقل برك. دوك يبداو يطلعوا الناس، خاطرك راح نحبسوا في القنيطره، راح بزاف محطات. نوصلوا للمكناس ان شاء الله 9:52، يعني 10 تاع الصباح نوصلوا ان شاء الله للمكناس. هاوليك هذا قطار الاطلس يسموه. ما نكذبش عليكم خاوتي، رقدت في ال train. الحمد لله رانا وصلنا بخير وعلى خير. شعري على بالكم كيفاش راهو كارثة، تعرفوا واش معناها كارثة؟ خليني نروح نقطع شعري، نوصلوا برك ونوريكم كيفاش راهو.